خوتي وخواتاتي، كل يوم فيديو جديد، وكل يوم قصة جديدة، وكل يوم موضوع جديد. اليوم جيت نحلل ونناقش معكم القنوات المغربية، اليوتيوبرز، سواء القنوات الصغيرة أو الكبيرة أو المتوسطة، تشن حربا على قناة جوهرة مغربية ألا وهي سعاد. وأسباب هذه الحرب وهي علاش جوهرة مغربية عيات وملت وبغات تنازل لبنتها وتنازل لضرتها، وضرتها وبنتها يتنازلوا لها، لأن محكوم عليها 6 شهور sursis، لأنها شهرت بنتها زنا المحارم. والله سبحانه وتعالى حرم التشهير وحرم الفضيحة وأمرنا بالستر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد عليه مليون ألف صلاة وسلام. كيف الحال خوتي وخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ بخير يا ربي. يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال وأحسن الظروف. خوتي وخواتاتي، دعواتكم، الشتاء، المطر، الشتاء يطيح، كما يقول أمطار الخير، والشتاء راه نعمة، الأمطار راه نعمة. وخوتي وخواتاتي، وعلام غادي تطيح، وعلام غادي تطيح، والمناكر كثرت، والفضائح، وكانت بكري كانت المعصية بالجهر بالسترة، دابا ولات المعصية بالسترة بالجهر، كانت المعصية بالسترة دابا ولات الجهر. راني مدوخة بالنعاس. المهم، البنت ما كتحشم باها، ما كتحشم مرت باها، ما كدير بحساب الوجوه، ما كيشوفوا للبعد، العوري حديث ولا حرج. المهم، نسألوا العفو والعافية يا ربي، ويا ربي ويا ربي سقينا من خيرك، ويا ربي غيتنا يا أرحم الراحمين، غيتنا غير على وجه هاد الملائكة والصبيان والحيوانات يا أرحم الراحمين. القنوات المغربية الصغيرة والمتوسطة الكبيرة البعض تشن حربا وهجوما على سعاد جوهرة مغربية. وأنا غير بغيت نعرف واحد الإنسان بغى يتنازل، عيات وملت من المحاكم، المحامين خصهم يشدوا الفلوس، عيات الفلوس تقاضاو، إنسان يبقى غادي وجاي للمحاكم عامين 3 سنين بزاف، والمسطرة طويلة ديال القانون. ضروري هادشي طبيعي، المسطرة القانونية كتكون طويلة، لأن باش يتأكدوا من الأدلة ومن البراهين. وعيات هاد المرأة واللي كانت دارت زنا المحارم على بنتها، وكانت بنتها شكات بها، هي دايرة العقوق ببنتها ودايرة زنا المحارم، وبنتها عاوتاني دارت عليها بأن ماماها شهرت بها وخرجتها في المواقع الاجتماعية والعربية ولما لا الأوروبية. دابا عيات وملت ولوبناينو، ضرتها هاد جوهرة دايرة عليها التجارة في البشر، وقالت لها كنتي تاجري لي بناتي، بنات جوهرة هما ربيبات لبنى مرت بوكريشة، لبنى وجوهرة الزوجات ديال بوكريشة اللي راه في الحبس. المهم، عيات وملت. كنشوف انا بغيت نحلل ونناقش على حسب اللي كنشوفو بيني وبين الله سبحانه وتعالى، ما نزيد ما نقص، وانا اقول الحق واعيش في الحق واموت في الحق وابعث الى دار الحق. هاد المراه عيات وملت وبغات دير تنازلات لبنتها، وبنتها وضرتها، يديروا حتى بنتها وضرتها شاكين بها على ان زنا المحارم، بنتها شاكيه بها وداروا لها 6 شهور sursis على الشهر بنتها. المهم، يحيى العدل ولا لا تعليق على احكام القضاء، ويحيى القضاء المحترم النزيه، والقضاء ما كيظلم حتى شي واحد. المهم، لبنى ويسرى دايرين عليها شكايه كيديه بزنا المحارم، والمهم وضرتها دايره عليها بان قصفتها وسبتها. المهم راكم عارفين كلام ديال بونسوا ديال العيالات. وقرت في التالي عيا وملوا من المحاكم، وسير واجي سير واجي سير واجي تملي. والله العظيم اخوتي خواتاتي غير la carte كتعيا وتملي، تخرجي غير لي زياده السكنه كتملي، فما بالكم المحكمه عام عامين 3 سنين، روحي وروحي نهار الاربع نهار السبت نهار الخميس نهار 4 في الشهر نهار 20 في الشهر نهار. المهم عيال جوهره مغربيه وبقياده سميتها اختي الروباله عيشه الروباله، دخلت بالخير وسعدت اللي في هاد العواشر دار، خيط بخيط ابيض. او المهم، قررت انها دير تنازلات لضرتها ولبنتها، وبنتها وضرتها كذلك يديروا لها تنازلات ويجمعوا ويطويو هادشي هذا، لان حمله بونضيف راها كتنظف القنوات اللي كطيح الهضره او تقذف او تسب او تجبد في الاعراض. وهذه حملة زوينة وراه مشات حتى لفرنسا، وحملة مزيانة ومعقولة باش الناس تبقى تشد فمها، تفتح الهضرة وتختار الهضرة، ويعلموا ولادنا الاخر الهضرة المودحه والهضره يعني بشتى انواع القذف، الاوسخ الالفاظ واقذف الكلمات. المهم هاد بونظيف كتنظف كاع القنوات اللي فيها السب والقذف والمعاطيه والمعيور والسبان. المهم مش هذا موضوعنا. المهم علاش القنوات ناضوا، انا هذا هو اللي بغيت نحلو ونناقشوا معكم. وعافاكم كتبوا لنا في ال commentaire واش راني غالطه ولا ظالمه ولا الله اعلم. علاش القنوات يديروا حمله كبيرة على جوهره؟ واش شحال هذه جوهره كانت مظلومة، كانت مزيانه، كانت مقهوره، كانت الام المكلومه، كانت الام اللي غدرها راجلها وغدرتها بنتها، يعني على قولكم نتوما القنوات. ودابا ولات ما تسواش، ولات جاموسه، ولات كتخون الفلوس، ولات كتنصب على المتابعين، كتنصب على الناس. Oui اييه يقدروا يكونوا ضحكوا على الناس فعلا، لان هاد المتابعين كيتبعوهم ليل ونهار. كاين اللي قال لك اسيدي يطلع لها la tension، كاين اللي طاح لها بنادم، كاين اللي يطلع لها السكر. علاش انا غادي يطلع لي la tension واحد الفيديو كنتفرج له مثلا، انا متبعها الجوهرة وبوكريشه، علاش انا غادي يطلع لي الدم عليهم؟ بالعكس عندي حب الفضول، بصح باش يطلع لي الدم ولا الله يستر شي حاجة لا. المهم هما ضحكوا فعلا على المتابعين، ربما كانوا متصالحين وضحكوا، ربما ما كاينه زنا المحارم وداروها، ربما ما كايناش العقوق وداروها، والله اعلى واعلم. الله اعلم. هادو العواشر، الحسنة بعشرة امثالها والسيئة بعشرة امثالها. خوتي خواتاتي، ما نقولوا الا اللي شفناه واللي سمعناه، والله اعلم. الحاجة اللي ما شفناهاش والله اعلى واعلم. المهم القنوات اش بغيتو عندها؟ راها فاعله، راه كلات الفلوس، راه نصابه، راه ضحكت علينا. يعني القنوات كانوا معاها، بحال مثلا قناة حنان بانوراما، فدوى شانيل، خديجة تيفي، بزاف قنوات، الزروالي، كانوا معاها. وهي كي بغات دابا تتصالح مع بنتها ومع ضرتها، وعيات وملت وكلت، لان هاد حمله بونضيف خافوا مثلا يدخلوا السجون كما صرا لرضا والشينويه وفاطمة بنت عباس، خافوا على راسهم من حقهم. دابا نتوما القنوات فاش يعني فعلا دافعوا عليها ويعني وتسبوا في الاعراض ديالهم ونطعنوا في الاعراض ديالهم وتسبوا وفي والد جبدوا لهم الاخر تاع والديهم، فعلا الاموات والاحياء. فعلا يعني هاد القنوات كلاو عليها الدق، كانوا كيدافعوا عليها الوقت اللي كانت هي وبنتها في زينة المحارم مع راجلها، وكان راجلها بوكريشه يسبها، والمهم يوميا يديروا عليها لايفات هي وعجوجتها ويعني بوكريشه ومرته وامه. المهم فعلا القنوات كلاو عليها زعما الدق، ولكن دابا بغات تصالح. فينا هو المشكل؟ كي بغات تصالح نقالبوا عليها وتقلبوا عليها. وانا واحد الانسان كنت كندافع عليه دائما، ويعني وتسبيت في والديا وتسبيت في الاعراض ديالي وسير وسير وسير، وداك الانسان كنت كندافع عليه وبغى يتصالح. هي فعلا الانسان يبقى فيه الحال. فعلا انا كندافع على واحد الانسان وهو مشى يتصالح مع العدو. يعني داك الانسان انا كنت ندافع عليه وكليت عليه العصا وكليت عليه المعيور وكليت عليه سميتو المعاطيه وكليت عليه كل مصيبة، يعني السب والقذف والشتائم. وداك الانسان يولي يضرب لي في ال zéro كل شيء، يمشي يتصالح مع داك الانسان اللي كليت عليه الدق. فعلا هاد القنوات عطاتكم غير exemple، فعلا يبقى فيهم الحال، يبقى فيهم الحال. ولكن هما انقلبوا عليها انقلابا يعني سريعا، وانقلاب يعني بين ليلة ونهار. جوهره ولات ما تسواش، جاموسه ما يخليو لها شنايف الجمل، الشلاق من الجمل ما يخليو لها، حواجب ابا لهب ما يخليو لها، الشفار ما يخليو لها، النصابه ما يخليو لها، الجاموسة. ايوا نتوما يعني انا ما فهمتش، يعني نتوما كنتو تدافعوا عليها ودابا انقلبتوا عليها، ماشي معقول. هي زعما قالك غدراتهم ونصبات عليهم، فعلا كاع دوروا معها هاد القنوات واش كندير محامي، الله اعلم واش كانت تنصب. انا ما فهمتش، وحده كتجيب دير الحنة، اكبر نقاشه فيك يا فاس، تجيب ديك ماشي كل يوم الحنة، المهم كتجيب ديك 200,000 200,000 في الليلة، وعندها اليوتيوب وعندها الديور وعندها، وكتطلب وكتدير السعايه الالكترونية انا نسميها، وتقول عاونوني ما عنديش ندير محامي، وتنتف شعرها وتندب وتحندب. انا ضد هذا الشيء هذا. بينما الانسان ما صايب ما يتعشى وعنده 3 شهور كرا او عنده الدواء او عنده او وما يقدرش يخرج يسعى وما يرضاش يطلب، وكافي خير وشر وكيقول الحمد لله الحمد لله والشكر لله. هي هاد طبعا تاع السعايه ما مزياناش، عيبوا عليها القنوات. قالوا لها علاش عطيناك الفلوس وكنا دايرين لك، يعني عطاوها وكانوا يقولوا للناس عاونوها. هذا هو الخطأ اللي داروه، الخطأ الفادح اللي داروه. ما يمكنش انسان عنده ملايين وعنده ديور وعنده اراضي ونسعى له انايا، واللي ما صاب ما يتعشى شنو غادي وشنو يقول؟ واللي مسكين فيه عام ديال الكرا شنو يقول؟ واللي مسكين فيه 4 شهور ديال الضو، مرة يخدم مرة ما يخدم، شنو يقول؟ واللي ثلاجته خاوية مسكين سيمانه وعطاها غير الخبز منا منا منا، بيضات يقليهم، رز بالحليب، الشربه بالحليب. المهم ناضوا كرهوها القنوات لان عطاوها ودافعوا عليها وساعدوها. كي تنازلت، بغات دير التنازلات لضرتها وبنتها والاخرين حتى هما بغاو يتنازلوا لها. القنوات صحاباتها ما بغاوش، ما خلاو اللي من يعني نساو غير اللي نساوه، ما خلاو ما قالوا فيها، ويوميا يديروا عليها اللايفات وحملات ضدها. وانا اظن هذا الشيء حرام وعيب وعار، والعواشر هادو اتقوا الله يا عباد الله. امراة ما قدتش المحاكم، المصروف، المحاكم تطلب مصاريف، طاكسيات، سيري وجي ورواحي، ضياع الوقت، المجهود، الصحه، زيدي المحامي خصو يتخلص يدي الاجرة ديالو، وسير وسير وسير. اذا هاد المراة هذه ما قدتش. فينا هو المشكل؟ المراة ما قدتش. ماشي ضروري ان واحد الانسان كنت ندافع عليه ولا تصالح مع داك الانسان اللي كليت عليه انا الدق، بصح ما نخرجلوش بهذا الهجوم وبهذا يعني ما كيخليو ما يقولوا فيها. والانسان حر في حياته، انسان يتقى الله وانسان يخاف من الله سبحانه وتعالى. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم، اتركوا المخلوق للخالق. بغات تنازل هي حره، ما بغاتش تنازل هي حره. كاين مواضيع الانسان يهضر عليها، الانسان يهضر على الظلم، على الفقر، على الزلط، على التجارة، على الغلاء، يهضر على الطلاق، يهضر على سميتو، على مثلا النصب والاحتيال، يهضر على العقوق، يهضر على الزوج اللي كيفسد على الزوجة ديالو، والزوج اللي كيخلي مرته عاد صغيرة وزينه باش يدير واحدة اخرى. كاين مواضيع نهضروا عليها، والله يهدينا حتى يدينا، ويا ربي غيتنا يا ارحم الراحمين، يا غيات يا غيات غيتنا، يا غيات غيتنا، يا غيات غيتنا، يا ارحم الراحمين. رحمنا بالمطر ديالكم، بالغيث ديالك يا ربي، يا ربي سقينا ورحم كما يقولوا دابتك، وارحم مخلوقاتك يا ارحم الراحمين. والى فيديو اخر ان كان لنا عمر. اللهم صل وسلم على الحبيب، ومبروك العواشر، والعشرة الحسنة بعشرة أمثالها والسيئة بعشرة أمثالها، وديروا الخير وساداتكم الخير. إلى فيديو آخر إن كان لنا عمر. ما تنساوناش وليداتنا، خواتاتنا، المهمات، لايكات، بارطاجيو بارطاجيو عفاكم، دعمونا هذه القناة، أنا محتاجاها بزاف. إلى فيديو آخر إن كان لنا عمر. ما تخسروا والو، بالعكس حسنات، قناة نظيفة نقية، كندافعوا على الظلم، كندافعوا على الباطل، كندافعوا على الكذوب، كندافعوا على الحقرة، على الغلا، على يعني سير وسير وسير وسير. المهم تهلاو لي في رواحكم، ولبسوا مليح، لبسوا مليح، كلوا مليح، ونعسوا مليح، والدنيا راها فايته باش ما كان، قد اللي عنده قد اللي ما عندوش، الدنيا فايته. اللي كلا الشوا يصبح شبعان، واللي كلا كاران يصبح شبعان، واللي كلا البيض يصبح شبعان، ولكن كتبقى الاعمال، تبقى الاعمال. وسعدات كفعل الخير، وسعدات كفعل الخير على العام ماشي غير اليوم، ولا سيما هاد الاشهر العظيمة عند الله سبحانه وتعالى. ومبروك عواشركم، واللهم صل وسلم على الحبيب.